السلام عليكم. هذا الفيديو غيكون فيديو التذوق. مرحبا بكم. غنبدا التذوق وغنعطي الراي ديالي على كل حاجة. غادي نبدا بهاد البانكيك، غادي نذوقهم. المهم الشكل ديالهم كيبان زوين وحتى المذاق ديالهم صراحة زوين. غادي نعطيه النقطة 5 على 10. ندوز دابا الكريب بالشكلاط كما كيبان هكا زوين. دابا غادي نذوقو. صراحة الكريب بالنوتيلا زوين، نعطيه 10 على 10. دابا ندوز للكريب المالح. غنبدا بالكريب ديال الطون والفرماج. المهم هاد الكريب ديال الطون غنعطيه 4 على 10 حيتاش ما عجبنيش، خلاو الطون بالزيت ديالو. انا الزيت ديال الطون ما كتعجبنيش واخا كيعجبني الطون. ندوزو دابا للكريب مالح ديال الفرماج. دابا غادي ندوق الكريب ديال الفرماج بوحدو. المهم هذا زوين بزاف، هذا الكريب بالفرماج زوين، معلك زوين وفيه عامر بالفرماج. غنعطيه 10 على 10، زوين عجبني. دابا غادي ندوق زعزع البلدي بالرايب. خديت جوج، واحد فيه les sauces وواحد ما فيهش les sauces. المهم غندوقهم بجوج ونعطيهم كل واحد بالنقطة ديالو، واخا هما راه كيتشابهوا بحال بحال. هنا دقت زعزع ديال les sauces هو الاول. انا ما عززش عليا داك les sauces وداك الشيء، ما عرفتش علاش قلت ليها ديري ليا les sauces. غنعطيه 5 على 10، هو راه زوين غير les sauces اللي ما عجبونيش. والثاني اللي ما فيهش les sauces غنعطيه 10 على 10. وهنا غيسالي الفيديو ديالي، نتلاقاو في الفيديو الجاي. بسلامه عليكم.